un equipo para servirle a Dios. مبارك اسم الرب على حضور الإلهي في وسط. الحقيقة الحضور الإلهي نبربه كأن الواحد زيو عمص يقعد قدام حضور الإلهي ويمجد ويبارك ويعظم اسمه العظيم، لأنه إلهنا أمين وإلهنا عظيم. مثل ما بتقول ترنيمة حافظ عهده سنين وسنين، بيعطي وعوده إلنا ولأولادنا وعوده لأجدادنا ولأولادنا، لأنه إله أمين وصادق وبيضل أمين دوما إلى الأبد. هالترنيمة يا أحبائي الإخوانية وهالحضور الإلهي بالوسط هذا نبرك أن يحكي عنه. أحبائي الغاليين بتمنى أحكي كلمة قبل، يعني حابة أنا هالكلمة اللي محضرتها، بس حابة بهالحضور الإلهي إني مثل ما قالت هالترنيمة إنه إله عظيم عمل بحياتنا عجائب يا أحبائي. بتذكر أنا يا أحبائي إذا كملت هالكلمة شهادة وإذا في وقت بحكي كم كلمة إذا ما عندها شيء مضبوط. بتذكر أنا لما كان عمري 28 سنة وكنت أطلب الرب من كل قلبي يا أحبائي وأقول له إذا أنت موجود يا رب أصل اقعد على الأرض واركع وابكي، وقول له إذا أنت موجود إلا اسمعني، وإذا أنت موجود شو بدي أعمل؟ بس أنا ما أصرخ لك يا رب إذا أنت موجود إلا. ما كنت أعرف حضور الله ولا وجود الله. بتذكر إنه أمي بعتت معي إنجيل وقالت لي يا سيدة يا أمي امسكي هالإنجيل واقرأي فيه، هذا بيساعدك بالحياة يا أمي. مسكت الإنجيل وخبيته أمي، لما أتضايق افتحه، بس ما أعرف ليش ما افتحه. ما أعرف ليش ما افتحه يا أحبائي، ولا أعرف كأنه في إله حي مظبوط. أقول مظبوط في الله موجود الرب بالحياة، لكن لما أعيزه أصرخ وأقول له يا رب وينك؟ مرقت علي يا أحبائي ضيقة كبيرة، ومرقت علينا مثل كل إنسان بتمرق تجارب بالحياة، بتمرق مشاكل بالحياة، بتمرق تصرفات منا نحن ما بنعرف نتصرفها، بنوقع بالمشاكل اللي نحن بنعيشها بحياتنا. يوم من الأيام ظهر الرب لبنتي ريما يا أحبائي، وكانت بنتي ريما شلفونة، حمل يسوع عدياته وقال لها يا ريما ما تقليها. كانت بنتي تبكي، تشوفني دائما نرفزة، دائما معصبة، دائما نتقاتل أنا ويا بالبيت. البنت تنرفز وتبكي منها لحالها ما نشعر فيها، ونحن إجنورانسيا ما كنا نعرف غيرها. حمل الرب عدياته وقال لها ريما ما تحكيها، أنا بدي غير ابنك يا ريما. ترنيمي يا أحبائي ما فيني ترنيمي بدون ما تجيب حضور الله على حياتي. حضور الله شيء واضح يا أحبائي بالحياة. الله حي. Mi corazón entona la canción هذا Dios. Nuestro Dios es grande y poderoso يا أحبائي. قامت البنت قالت له لعمها، ما قالت لي أنا، قالت له لعمها يا عمي جاء ظهر المسيح بلبنان وحملني عدياته لأنها كانت ما تبكي. كانت ما تبكي ريما. قالت له يا عمي حملني المسيح عدياته وقال لي أنا بدي غير أمي. ما تخافي يا ريما، أنا بدي غير أمك وبدي غير البال. بعد الأيام قالت لي إياها، ما دارت لي شو معناته، شو بده الله يغير، وين الرب؟ وين موجود؟ لحتى الرب ناداني يا أحبائي، ناداني الرب، صار معي عوارض نيربي وما كنت بقى فيني نام. كنت نام بالكنباية على الصالون، ما كنت فيني فوت على التخت لحتى نام. وجدني عوارض إلي كثير، كنت عيط بهذيك الأيام. كان الأخ طنوس أول بدايته بالإيمان، ينزل عبد الله وينزل صريح حنا لعنده يعيطوا له. مرة الساعة 12 وحدة بالليل يمكن كانت، نزل عبد الله وحنا ليعيطوا له، لقوا على باب البناية تحت جاي من السهرة، كان ما يوعظ وما يبشر. جابوا وهو حط إيده علي يا أحبائي وارتحت ونمت. قلت معناتها في إله حي، وينه هالإله الحي بدي دور الليل.
بيستاهل إلهنا تدور عليه، بيستاهل الإله يعيش بحياتنا لأنه حضوره واضح بالحياة. لكن للي ما بيعرفه بيعمل له إجنورات. بس نشكر إلهنا اللي عرفنا بشخصه يا أحبائي. بلشت يا أحبائي أدور على الرب. قعدت يوم بالصوم قلت له يا رب أنا بتمنى أعرف إنك موجود. بهاليوم اللي صمت فيه الرب عطاني الروح القدس وحل علي بروح القدوس وصرت أحكي بالألسنة. قعدت يا أحبائي الساعة 12 بالليل، ساعة ونص فت لنام على الفرشة وجاء حضور الرب علي. قمت على الصالون وقعدت على الكنباية وبلشت يا أحبائي الألسنة حضور الله بحياتي. ضلت ساعة ونص قاعدة على الكنباية ما بقى فيني اسكت من حضور الله يا أحبائي ومن الألسنة اللي بتمنى. وبلش الرب يشتغل فيي ويغير بحياتي يا أحبائي. غير الرب حياتي، غير بيتي. البيت اللي كان عطول في مقابلات، عطول في عيطة، عطول ما لنا ساتسفاكشن، ما لنا راضيين بشيء، عطول منق وعطول منقن. على عبد الله كان على ما يشرب، البيت كان مزعزع. الرب غير البيت كامل يا أحبائي. الرب جعله بيت جديد. المحل اللي بيفوت الله بيغير البيوت، محل اللي بيفوت الله بيغير الحياة، محل اللي بيفوت الله بيعطي فرح للقلب، بيلبسنا الفرح لبس، بيلبسنا الانتصارات لبس، بيغير حياة العائلة كلها. بيقول آمن بالرب فتخلص أنتوا أهل بيتك. أكبر شهادة يعني كل الأخت مشلين وأهل بيتها. وهيك الرب يا أحبائي غير بحياتنا. جاب لي عبد الله على الإيمان. صهري حنا كان ملحد ما بيعترف بوجود الله. شاف خيتي قاعدة على الكرسي وما تحكي بالألسنة وما تصرخ للرب، فات لعندها على الأوضة فتح الباب. حضور الله غيره وقعد اعترف بالمسيح يسوع. حكينا مع خيي على ألمانيا، قال لي خيتي وينه الله من أنا الحكي ما تحكوا هذا. قال له قولي خيتي أنا بحاجة، أنا تعبانة يا سيدي، أنا تعبان، بس وين الله؟ وينه يا خيتي وينه؟ تعرفوا كيف سهر الرب يا أحبائي؟ لما بيفوت الرب من هيك بيقول آمن بالرب يسوع تخلص أنتوا أهل بيتك. هو نايم خيي لأنه هو بيشتغل دكتور بألمانيا. هو نايم يا أحبائي شاف المسيح على الباب مادة دياته ووجهه ما يلمع. قال له أنا هيك إني هون قاعد. تلفى اللي خي من ألمانيا اللي خيته وأنا بدي أروح على الكنيسة. ظهر المسيح لخيتي وقال لي أنا موجود. قال لي خيتي في كنيسة هون بيقولوا لها هذا الكنيسة المجانين بيحكوا يا خيتي بألسنة غريبة ومدري شو. قلت له يا خيي كنيسة المجانين هذه هي عبد المسيح. بلش يروح على الكنيسة. كان قاعد مع وحدة هونيك ألمانية. أنا ليك يصير بيها أنا تجددت وتغيرت وجيت عند المسيح. أنا ما بقى بصنع بكمل هيك، أنت لحالك وأنا لحالي. قالت له نو هالمسيح اللي عرفته أنا بحب أعرفه. كمان تعرفت على المسيح يا أحبائي. وبلش الرب يفوت بالعائلة واحد ورا واحد. وحضوره الإلهي عبى حياتنا مثل ما عبى حياة عائلتكم يا أحبائي. إله العجائب ما فينا ننساه. بيقول لما بتضعف، لما بتفتر، لما بتشعر إنك مايل عنه، تذكر من شدتك وتذكر لوين اخذك. الرب شالنا من ظلمة، شالنا من حياة ديسأوردينادا خربانة، شالنا من الباسورة من الزبالة حتى يجعلنا من أشراف شعب. قال له داود، قال له من أنا؟ ومن هو الشعب يا رب حتى تذكرنا في كل هذا؟ مزبوط من أنا ومن هو شعبي. لكن نشكر الرب على هالبنوة العظيمة اللي دعانا أولاد الله وجابنا لقعدنا بحضوره الإلهي. كل ما عيطنا له يا رب اسمه معقول يا رب. أيمت ما عيطت لك يا رب جا حضورك الإلهي. أيمت ما صرخنا إلك يا قدير جيت وحضرت. إله أمين، إله محب، إله حنون. بيقول الأم تنسى رضيعة وأنا لا أنساكم يقول الرب. بيقول هو زعل كفي نقشتك أسوارك أمامي دائما أنه سيخزى ويخجل جميع المغتاظين عليك.
آمين يا أحبائي الغاليين. مبارك اسم إلهنا للأبد. حضور الرب بيحرك القلوب، حضور الرب بيحرك الحياة. هذا هو إلهنا اللي بنعبده نحن يا أحبائي، واللي ظاهر بحياتنا وبحياة كل واحد منا. وأيمت مشعرنا بضعف يا أحبائي نتذكر من أين الرب جابنا، ونتذكر لوين الرب أخذنا. آمين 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 آمين. في وقت لسه ولا آمين؟ هللويا، مجد الرب. بتقول الكلمة برومية يا أحبائي، برومية 8:14، رومانو 8:14. بدي أحكي لكم بس قصة قصيرة. آمين آمين. باسم الآب والابن والروح القدس آمين. لأن كل الذين ينقادون بروح الله فهؤلاء هم أبناء الله. إذ لم تأخذوا روح العبودية أيضا للخوف، بل أخذتم روح التبني الذي به نصرخ يا أبا الآب. تعيدوا معي يا أحبائي. لأن كل الذين ينقادون بروح الله فهؤلاء هم أبناء الله. إذ لم تأخذوا روح العبودية أيضا للخوف، بل أخذتم روح التبني الذي به نصرخ يا أبا الآب. آمين يا أحبائي. لما بدنا نكون أولاد الله بدنا نكون منقادين بروح الله. قيادة روح الرب لحياتنا يا أحبائي. ما في الرب إذا ما قادنا لما بنكون أولاد. أحيانا بجوز نحن ما نخلي قودنا، ننقاد بعواطفنا، ننقاد بنكون مستعجلين على الشغله اللي بدنا إياها، بننقاد التصميمات بدنا نعملها ما بقى فينا ننطر. في كتير أشكال ما بتخلينا ننقاد بروح الله. لكن الرب إرادته لحياتك ولحياتي إنه هو يقودنا يا أحبائي. بيقول له لأنه لحتى ينجحنا بكل طرق. إرادته لما بده يقودنا، لما بنخليه يقودنا معناتها لحتى ننجح بكل طرقنا. مثل لما أنا عندي أولادي، إذا أولادي بالبيت هن وبدهم يطلعوا يصيروا متمردين على البيت، أنا ما بقى فيني أقودهم. أولادي بس ما بقى فيني أقودهم. بدهم يتدعتروا، بدهم يخطئوا، بدهم يوقعوا، بدهم يبكوا، لأنه ما عندهم أهل يقودوهم. بحاجة لقيادة، ونحن بحاجة لقيادة روح الله بالحياة حتى ننجح بتصميماتنا. آمين يا أحبائي. في مثلا بالإنجيل بحب لكم إياها بالعهد القديم، روح الله بشمشون وروح الله براعوز. نحكي لك عن روت. شمشون روح الرب، شمشون من لما قبل ما يخلق ما تقول لا. وقال الرب لأهله هذا مندور إليه، وبده يكون شعره طويل، ولا بده ياكل شيء نجس، ولا بده يشرب لا خمر ولا مسح، لأنه هذا مندور الله. بالعهد القديم كانوا يمدلوا واحد للرب، بس هلا نحن اليوم مين واحد منا ما جانا عند المسيح مندورين له، ويا نيالنا إذا مندورين له، لأنه حياتنا مطمنة ومأمنة بعدها، وختم الروح القدس على حياتنا ودم المسيح علينا. آمين؟ آمين. آمين. شمشون مو كثير طول إلا قصته. شمشون طلع حب وحدة، ما بدي احكي على الاولانيه، بدي احكي على الثانيه مشان ما نطول كثير بالحديث. احكي على دليلة. حب وحده فلسطينيه وقال لاهله انا بدي هالفلسطينيه. كانت حياته لما بنقرا عن حياته بنشوفها حياه كانها ما ديسوردينادا، ما هو كثير كان يمشي بعواطف، كان كل حياته بعواطف يمشي.
ممدوح الله وابن الرب، بس كان كل حياته عواطف. حب دليلة، قال للأهل اطلبوا لي إياها لدليلة. قالوا له لك يا ابني كل شيء في بنات بشعبك، ما بدك رايح غير على البنت الغريبة، شو ضايقك يا شمشون؟ قال لهم بدي إياها. طبعا إذا الواحد ما نقاد بروح الرب، وإذا الواحد ما كان عنده تمييز، إذا الواحد بده شغلة، بدي هالشغلة شو ما كانت تكون. في الأخت المرحومة راحت لعند الرب مادلين تعرفوه، قالت له يا رب، كانت تقول لنا نحن، قال أكبر خطأ أخطأته بحياتي يا خالتي، تقول لي قلت له يا رب أنا بدي خليل جوزها اللي كان جوزها، بدي إياه ولا بدي غيره، مشيئتك مو مشيئتك ما بيهمني، هذا أنا بدي إياه. بيقول قالت وأعطاني يا الله، قلت له مشيئتك ولا مو مشيئتك بدي إياه؟ قال لي يا عم خالتي، وليوم شفت أبيض معه راح وأنا ما أتعذب معه. مشيئتك أو مو مشيئتك بدي إياه. هيك بدنا يا أخواتي؟ لا، بدنا مشيئة الله حتى ننجح بكل طرقنا. إذا ما كانت مشيئته بدنا ننجح. آمين؟ آمين. شمشون حب دليلة ورحنا عندها، قالوا له أقطاب الفلسطينيين، قالوا لنا دليلة، قالوا لنا ليكي بدك تعرفين، لأنه كان يحرق أراضيهم، يحرق عائلاتهم، يحرق إذا طلعت معه روح الرب وجاو لبسه، كان يلعب روح الرب لعب، ما كان شيء غير يحرقه. قالوا لنا ليكي بدك تعرفين شو السر اللي عنده؟ قالت لي ما يهمكم. أول مرة قالت له شو السر اللي عندك يا شمشون؟ قال لها إذا ربطوني بجدائي، إذا ربطيني ب7 جدائل بتروح قوتك. هو ينام راح ضبطته، وقالت له عشله طالع جوعنا قطعت بالليل تروح من حاله. قالت له ما تخدعني ولا فهم. قالت له يحاف عنك ما تخدعني، لكن ما بتحبني. هو ما بيحبك وانت بتحبيه، عيطي لأقطاب الفلسطينيين يجوا يقتلوه. يا شمشون وين عقلك؟ لك وين راح فكرك؟ مانك شايف مدخولة؟ تمرق علينا احيان بالحياة نحن اولاد الرب يا احبائي، بنكون بدنا شغلة، بدنا نعملها، لو شفنا جحش بلعام وقف بالطريق بدنا نعملها. ثاني مرة قالت له قل لي شو سرك؟ قال له حطي لي حبال جديدة، ما تكون مستعملة، إذا حطيتيها أنا بتروح قوتك. حطت له حبال جديدة وعيطت للفلسطينيين تعالى، ما فهم ضل مع دليلة، لأنه بيحبها ضل مع دليلة. يعني العواطفه غلبيته وإرادته غلبة إرادة الله. هو بيقول الله أعطاه الموهبة لحتى يروح الفلسطينيين، لأنه كانوا الفلسطينيين ما يعملوا ضغط على شعب الله. بس كيف كمل مهمته؟ لو أنه عملها إرادة الله كان كملها برياحة، ما كان كملها بهالتعبة. ثالث مرة كمان قالت له قل لي شو؟ قال لها كمان ما نجحت معها. قعدت تبكي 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 وتشبع قدامه، وقالت له معقولة ما بتحبني لكن؟ معقولة ما بتوثق فيي لكن؟ معقولة ما بتقلي شو سرك؟ قد ما تعبيته شو عملت؟ قال لها السر. يا شمشون 3 مرات عيطت لأقطاب الفلسطينيين يقتلوك. لك أنت هالقد غافل؟ مالك شايف إرادة الرب غير محبتك إلى وعواطفك إلا مروحتك؟ الشهوة الجسدية مروحتك يا شمشون؟ عيطت لأقطاب الفلسطينيين، عرفوا السر، قصوا له شعره وراحوا قلعوا له عيونه. تعذب شمشون كثير لأنه ما عمل إرادة. المهم مشان نكمل عليها، فات شمشون لما عملوا حفلة هن ما يحتفلوا بداجون إلههم ما يحتفلوا فيه، وبدهم يحطوا شمشون يخلوكم ملعوبة بندياتهم. حطوا كأنه لعوبة بنديات لشمشون. شمشون كان طلع شعره، قال له ما بتمسكني بعمود هالابواب. مسك العمود وكمل مهمته شمشون، هز العمود. بيقول 3000 شخص كانوا على السطح، عدا عن اللي جوا. موت فلسطينيين بموته اكثر من حياته. كمل مهمته، بيقول له علي وعلى اعدائي يا رب. مات هو ماتوا هن. كمل مهمته، روح اللي لازم يروحوا، بس
ما عمل شيء، كان أعمى متضايق مخنوق محبوس، ما يعملوك عملكم ولا عوبة، وهو ابن الرب. ما بنشوف أحيانا نقول فلان لو صار في هيك هذا ابن الرب، كيف هيك صاير؟ ليش؟ أحيانا بنخلي عواطفنا تقودنا، بنخلي الضغوط الحوالينا تقودنا، ما بننقاد بروح الله. آمين يا أحبائي. تأخرت يا مشلي؟ لنقول لنخلص هالقصة بالحقيقة اللي بتزعل، وإن شاء الله الرب ما يخلينا تمرق علينا ولا حدا منا بحياته، ما بنكون قودنا روح الرب. لنجي على راعوز بتقول كانت نعمة قديش السماعي ربع ساعة ما هو منها؟ راعوز بتقول كانت نعمة بيت لحم وما كان في جوع بالأرض، قالوا بدنا راحوا تغربوا على بلاد مؤاب مشان ياكلوا هي وجوزها واولادها. تغربوا على الأرض وهونيك بعيد عنا وعنكن راح جوزها وبعدها راح اولادها وضلت هي وابنائها اثنيناتهم. كان لي اسمها عرفة وكان لي اسمها راعوز. قالت لهم يا كناينة تعالوا وديكن يا عيوني، والله بحكي كل وحدة على بيتها ولا على بيتها. لأنه أنا بقى عندي ولاد جيبهم وحصوبة تجوزت وبدي أجيب ولد، أنتم ما بقى فيكم تاخذوه، بقى كل وحدة على بيتها وعائلها. عرفة ودتها وقالت لها مالك حق، معها حق، ما فيها شيء راح، لكن راعوز ما قبلت تودع. قالت لها بنتي شعبك شعبي، بس طبعا الكلمة قالت لها يا إلهك إلهي، محل اللي بتموتي وبموت ومحل اللي بتندفني بندفن. ما بقى فيها، ما بقى تلحت عليها، مشيت عليها. راحت معها عبلينا، رجعت على بيت لحم وعملت ضجة بيت لحم، كلن ركضوا لحتى يستقبلوها كليتهم وانبسطوا فيها لنعمة وانبسطوا براعوز. وجات من شنطة وجات أيام الحصار، أيام حصار البيضاء. بتقول قالت لها قالت لنعمة، قالت لها خليني اروح نقط مع محل المي لقطه وجيت اكل على الباب. قالت لها روحي يا بنتي ولا بيعطيك نعمة محل اللي بتروح. راحت حكمة طلعوا إرادة الله لما الواحد بده يمشي مع إرادة الله. وصلت على حقل واحد اسمه بوعز، هو الولي لنعمة وقرايبة. لقطت هون جاء هو قال له مين هالبنت؟ قال هالفتاة هذه، قالوا له هذه جاء مع نعمة من بلاد مؤاب، هذه راعوس المؤابية. بيقول قرب علي وقال لي يا بنتي ضلي مع الفتيان تبعوني، لقطي هون وكلي معهم واشربي معهم وغمسي بالخل معهم، وقال نوصاهم كلهم ما حيقرب علي ولا حيأذيها. خلصوا لقاء البيضاء وخلص كل شيء ورجعت عند حماتها. قالت لحماتها لك يا بنتي بدي علمك علومي. قالت لها شو؟ قالت لها بدي اياكي تروحي لعند هالزلمه وتروحي بدك تلاقي كان في كان حصاد الشعير ثاني مره، قالت لها بدك تلاقي ما يزري بالبيضاء، بتروحي تنطري ليخلص اكل وشرب وبده ينام، بتروحي تنامي عند جرياته. طلعوا يا احبائي، اذا قالوا لي اياها انا اليوم او قالوا لك اياها يا اختي بتسمعي؟ شو البهد؟ بجوز هيك كانت العوايد بهذاك الوقت، لحتى اذا كان في شيء عوايد من هالشيء معناتها، بس انه قبله راعوس تتسمع لكلام الروح القدس على رواقه مشت مثل ما قالت لحماتها بالمضبوط مشت. راحت طلعت فيه لقيته ما ياكل وما يشرب، خلص اكل وشرب وفات ينام. هو فات ينام فات حجم من جرياته. قام بنص الليل افرح، قال شو هذا؟ طلع لقى مينك انت؟ قال له انا عبدتك، انا امتك، ابسط زي لك اكستندي توماتو سوبريمي، ابسط زي لك عبدتك. قال له قديش انت بنت، صار يمدحها. قال له انت جيتي من بلاد مؤاب، تركتي اهلك وعشيرتك وبيت ابيك، جاي لتحتمي بالاله الهنا، تركتي الهتك وجاي لتحتمي تحت جناحي هالاله.
وجاية مو راكدي ورا وليدان، مو راكدي تعشقي شبان فقراء أو أغنياء، عارفة شو بدها تعمل، عارفة قصد الرب بحياتها، وما تشتغلوا على رواق، ما أنا تعملوا بركض وبعجلة، ما أنا تعملوا بعواطف، مو إنه بدها تتجوز ومنفوق قلبها للجازة، مو إنه بدها شغلتها بدها إياها، مثل ما قالت لحماتها قالت لها كلي بنتي اعملي هيك وشوفي. قال لها ما يهمك، عبالة حرجة عبالة يا أكل وبعت لها يا لحماتها. قالت لها شو صار معك؟ الرب شو احكي لي شو صار معك؟ قالت لها صار معي هيك حماتي، وقال لي ما يهمك أنا عم تروح بدك لك خبر. قالت لها ما بقى بده يهدى لحتى يعمل اللي بده اياه. قالت لها ما يهمك بقى. راح لعند هو في ولي غيره، راح لعند الولي ثاني يوم دغري قال له شو؟ بتفك انت لانه جاي نعمه من بلاد مؤاب وعنده ارض بدها تبيعها. قال له ايه باش تفك انا باخذ الارض. قال له بس انا كانه متجوز هو مو هيك؟ قال له انا ما فيني اخذ ما فيني اخذ راعوس. قال له لكن انا باخذها. تجوز راعوس مشان اطول عليكم يا احبائي. اخذ راعوس وجاب منه ولد، ومن نسل راعوس جاء المسيح. الله لما بنمشي بقيادة روح القدوس بيعمل من حياتنا تاريخ. بقول له أنا دائما يا رب شمشون كمل مهمته، بس كمل مهمته هو أعمق بدون نظر. ساعدنا مثل ما قادت نعمل راعوس للانتصار، ساعدنا يا رب حتى روحك القدوس يقودنا لننتصر حياتنا. امين يا احبائي الغاليين. الرب من السماء يا احبائي بتمنى تقوموا لنوقف نرفع دياتنا انا وياكم ونطلب من الرب بروح القدوس يقود خطوات كل وحده منا وكل واحد منا، لان كل الذين ينقادون بروح الله فهؤلاء هم ابناء الله. الله هو إله الحياة، رب المجد وإله التاريخ. إبراهيم كان إنسان عادي، الله عمل منه تاريخ وعمل منه بلاد عظيمة. والرب يا أخوتي نطلب منه من حياتكم ومن حياتنا يعمل تاريخ وبلاد عظيمة باسم الرب يسوع المسيح. آمين آمين آمين. باسمك يا يسوع جايين لعندك حتى نطلب ونتضرع قدام هيبتك الإلهية ونقول لك يا رب مسلمينك مثل عادتنا، حياتنا وقلوبنا وأفكارنا وبيوتنا وأولادنا وعائلاتنا وشعوبنا وأشغالنا وأعمالنا وكل شيء عنا باردياتك الحنونة منسلمه يا رب باسم الرب يسوع المسيح. ومنبارك اسمك ومنسبحك ومنمجدك ومنعظمك ومنقلك ومنشكرك لأنك عرفتنا بشخصك، لأنك دعيتنا أولاد الله، لأنك عملتنا معك ورثي يا رب. لك المجد إلى الأبد بحياتنا يا رب. قودنا يا الله مثل ما قالت نعمة راعوس للانتصار. قودنا يا روح الله باسم الرب يسوع. ما تخلينا يا رب نغلط بالطريق، ما تخلينا نخطأ يا رب. اجعل شركتنا معك قوية يا رب. اجعل حضورك الإلهي يعبي قلوبنا وحياتنا وأفكارنا وبيوتنا يا رب. يا حضور الله الحي مثل ما انك موجود بيناتنا، تحضر بالوسط دائما، تحضر ببيوتنا، تحضر بقلوبنا، تحضر بطبعاتنا، تحضر بفوتاتنا، تحضر بأولادنا يا رب باسم المسيح. منسلمك كل شيء عندنا، بندياتك أمينين ومطمئنين، بندياتك عندك الأمان لحياتنا يا رب السماء. ما منأمن حالنا يا رب على حياتنا من أجلك أنت يا إلهنا، يا إلهنا الصالح. شكرا لك، مهما بنشكر مش حنوفيك. المجد إلك يا إله السماء والأرض. ما تخلي حياتنا تكون ديسوردينادا، ما تخليها تكون يا رب مثل حياة شمشون. بدنا إياها تكون مثل حياة روت يا بي السماوي. بدنا إياها تكون مثل حياة راعوس، من نصرة لنصرة، من غلبة لغلبة، من قوة لقوة، لأن منتظرو الرب يجددون قوة، ينتقلون من قوة إلى قوة باسم يسوع المسيح. املك أفكارنا، املك قلوبنا،
املك بيوتنا، املك كنيستك، املك يا رب الباستور اللي عليا، املك اعضائها، املك حياتنا. بدنا اياك تملك علينا، تقود سفينه حياتنا يا روح الله، واجعلنا اولادك بدون عواطف نلقاك فيك. روحك القدوس يهدينا في كل خطوه باسم المسيح يسوع، ولاسمك كل المجد يا ابانا. امين امين يا رب، امين يا رب. ربي يبارك يا رب. Un equipo para servirle a Dios.